في كل ألطاف الحياة أراه يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله امتلأ بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى وبكل اسم هو له إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة. أسأل الله أن يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. أسأله أن يهب لنا ولكم ولأزواجنا ولذرياتنا ووالدينا من فضله ومن رحمته فإنه لا يملكها إلا هو. حديثي معكم بحول الله وقوته وفضله ونعمته كيف رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم عذاب القبر يقظة ومناما. كيف رآها في اليقظة وكيف رآه في المنام. نسأل الله أن يجيرنا وإياكم من عذاب القبر. بالنسبة للعذاب القبر أولا هو ثابت بالكتاب والسنة. ففي القرآن النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. هذا من أدلة عذاب القبر. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. في سورة التوبة سنعذبهم مرتين في الدنيا وفي القبر وفوق ذلك ثم يردون إلى عذاب عظيم. سنعذبهم مرتين. بالنسبة للسنة النبي صلى الله عليه وسلم أمر أن يستعاذ بالله من عذاب القبر. ففي صحيح مسلم أمر المسلمين أن يستعيذوا بالله من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. الآن تصورنا إجمالا عذاب القبر في الكتاب والسنة. كيف رأى نبينا محمد عليه الصلاة والسلام عذاب القبر يقظة؟ مر على قبرين والصحابة معه فأشار لهم القبرين وقال إنهما لا يعذبان وما يعذبان في كبير. أما أحدهما فكان يمشي بالنميمة. وهذا واقع في كثير من الناس. نقل الحديث على وجه الإضرار أو الإفساد هذا يستعد لعذاب القبر. أي واحد ينقل حديث ليضر به مسلم أو يفسد به مسلم. هذا أبو مسلم الخولاني كان من عادته إذا دخل البيت إنه يسبح فتسبح المرأة معه. ففي يوم من الأيام أول ما دخل مع الدار سبح ما سبحت المرأة. وصل وسط الدار سبح ما سبحت. هو فطن قال اللهم من أفسد علي امرأتي اعم بصره. كان في امرأة اللي هي جارة المرأة هذه دخلت عليها وقالت يا بنت الحلال أنتم الآن عايشين بالشكل هذا ليش وأنتم ما تطلبون معاوية رضي الله عنه تطلبون منه خادم وليش. المهم لا زالت بالمرأة هذه حتى أفسدتها على زوجها. قالت وهي عند بين أهلها الجارة هذه قالت طفي السراج. قالوا لا ما طفي. قالت والله إنها أصابتني دعوة أبو مسلم. هذا ما كذا والله أصابتني الدعوة. فنسأل الله يحمانا يا أخوان. النميمة يمشي أحدهما يمشي بالنميمة والآخر كان لا يتنزه من البول. في حديث أنس تنزهوا من البول
فإن عامة عذاب القبر منه. في حديث عائشة رضي الله عنها أنها دخلت عليها امرأة يهودية. اليهودية هذه قالت لعائشة رضي الله عنها: إن عذاب القبر من البول. فقالت عائشة رضي الله عنها: كذبتِ. قالت: بلى والله إنا نكرذ منه الثوب والجلد، وإن عذاب القبر من البول. تقول عائشة رضي الله عنها: طبعا كيف يكرذون؟ كان اليهود إذا أصابت النجاسة الجلد ولا الثوب يحكه أو يقص الجلد. هذه من الآثار. احنا نقرأ في آخر سورة البقرة: ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين، عقوبة لهم. لكن الله خفف على هذه الأمة إنك تغسل النجاسة أكرمكم الله والملائكة، تغسلها بالماء، لا تقص ولا لكن أولئك شدد الله عليهم، فارتفعت أصواتهم. هذه تقول في عذاب قبر اللي اليهودية، وعائشة تنكر. تقول: فخرج الرسول صلى الله عليه وسلم للصلاة وقد ارتفعت أصواتنا، فسأل عائشة: وش اللي عندكم؟ قالت: يا رسول الله هذه اليهودية تقول إن عذاب القبر من البول. قال: صدقت. ما بيها، خلك مع قومك واحذر لومك. شوف في ناس والله يوقف مع جماعته ولا مع قريبه ولو هو على شر العمل، لا، خليك مع الحق. هذا المسلم يقف مع الحق. قال: صدقت. تقول: فما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة بعد إلا وقال: اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل أجرني من حر النار وعذاب القبر. والله شوفوا يا جماعة، النار، عذاب القبر، هذه أكبر مصيبة تواجه الإنسان حقيقة. الحياة قصيرة يا جماعة، حياة قصيرة. يعني شوف الآن كم عاش الواحد فوق الأرض وكم هو الآن تحت الأرض. كم بعضهم يا أخوان والله بعضهم آلاف السنين في القبر، آلاف السنين، مئات السنين. شوف أجدادنا اللي قد راحوا كم عاش، وكم عاش فوق الأرض وكم عاش تحت الأرض. فبالنسبة لعذاب القبر بالنسبة للكافر عذابه دائم، وبالنسبة لعصاة الموحدين يأخذون حقهم من العذاب ثم يرتفع، ما هو عذاب دائم. يعني واحد وقع في معاصي كذا فترة من الزمن يعذب بها في القبر ثم يأخذ حقه ثم يرتفع عنه العذاب، ما هو عذاب دائم لا تقوم الساعة زي الكفار. سبحان الله أيها الكرام. في الحديث الثالث حديث أبو هريرة رضي الله عنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في عام خيبر وما غنمنا لا درهم ولا دينار، وإنما غنمنا متاع ثياب وشيء من هذا. قال: وحنا يقول فأهدى رجل اسمه رفاعة بن زيد للرسول صلى الله عليه وسلم عبدا أسود اسمه دعم. قال: فلما وصلنا وادي القرى وحين راجعين من خيبر، الرجل هذا أصابه سهم غرب عائر، يعني طايش، جاء سهم ثوروا عليها الدور على ما قالوا، رماه وقع في رأس العبد هذا وينزل رحل الرسول من الناقة. قال: فمات العبد هذا، مات. قال: فغسلناه بعد ما دفنوه. قال الصحابة: هنيئا لها الشهادة. قال الرسول: لا والذي نفسي بيده إن الشملة التي غلها يوم خيبر تشتعل عليه في قبره نار. أيوة، الغلول والسرقات. إذا يا جماعة قد الإنسان في الغنائم قد يعني هو يبرر لنفسه وإنه ممكن إنه مجاهد وإنه يأخذها، لكن ما في أي واحد يأخذ شيء لابد يجيبه. فكيف ذلوا اللي يسرقون ليل نهار
ويأخذون ولا يبالون. فسبحان الله أيها الكرام، رآه تشتعل عليه الشملة في القبر. قال فلما سمع الناس بالكلام هذا جاء رجل بشراك أو شراكين، الشراك هو نعل أكرمكم الله والملائكة، جابوا شراكين، قال شراكين، شراك أو شراكين من النار. الغلول، ومن يغلل، أي في الحديث يقول من وليناه أمرا فرزقناه، يعني وعنده وظيفة ورزقناه، عنده يأخذ راتب، فما أخذ بعد ذلك فهو غلول. تحسب المسألة بسيطة، تأخذ وتروح والمسألة أمامك ناقد بصير، الله يراك، الله يسمعك، لا يخفى عليك شيء، لا يخفى عليه، وما يحتاج أن أحد يخبره ولا يرفع له، هو أنت مكشوف أمامه. وأسأل الله يرحمنا يا أخوان. هذه الأحاديث اللي سمعتموها كلها رآها الرسول صلى الله عليه وسلم يقظة، رأى العذاب هذا يقظة، هذا تشتعل عليه في القبر نار، والقبرين ذا قال هذا يمشي بالنميمة، وهذا ما يتنزه من البول. ولعلمكم عامة عذاب القبر من اللسان، عامة عذاب القبر من اللسان، خطير جدا، وأذية الناس والسعي في إيذائهم. الويل لمن خاض في هذا الأمر. وبالنسبة للمشهد الثاني كيف رآه منام، النبي عليه الصلاة والسلام كان إذا صلى الصبح يقول لأصحابه هل رأى أحد منكم رؤيا؟ ففي غداة من الغدات سأل أصحابه ما حد، فقال إني رأيت البارحة وأنا نائم جاءني رجلان وهم في الحقيقة ملكان، جبريل وميكائيل، وقال انطلق، قال فانطلقت فوقفت على رجل مستلقي ورجل واقف على رأسه مع صخرة، ويثلغ رأس هذا الرجل، الصخرة هذه تدهده إلى أن تصل إلى بطن الوادي، لأن كأنه في مكان مرتفع. قالوا يلحقها الرجل هذا، يلحق الصخرة دي يأخذها، ولا يرجع لهذا النائم هذا إلا وقد رجع رأسه كما كان. طيب من هذا؟ قال هذا الذي يتوسد القرآن وينام عن الصلاة المكتوبة. النوم هنا النوم المتعمد، يعني أحيانا الإنسان يغفل، لكن اللي يتعمد يرقد كل يوم، الناس يصلون والله أنه يسمعهم، وإنما كان يسمع شيء ولا يبغى يسمع شيء، يكبر المخدة وأنه قد أذن. هذا حتى لو بعضهم قال يا رجال ما هذا، حتى لو ما تسمع ميكروفونات ولا شيء، ترى الله مطلع عليك. شوفوا يقول هنا ما قال ما سمعوا شيء، قال ينام عن الصلاة إيش المكتوبة متعمد. هذا عذابه في القبر، يرضخ رأسه بحجر ويتوسد القرآن، لأن التوسد هنا قالوا يترك العمل به، حافظ وما يعمل بالقرآن. هذا بعضهم يا أخوان يحفظ القرآن بالعشر الروايات ما يصلي، وعلى الأغاني وعلى المعاصي وعلى الذي، وما كأنه ولا كأنه إيش، ما كان يحفظ القرآن. يعني حافظ القرآن له مزية ترى، وما يعمل به. ثم خص من الأعمال هذه اللي ما يعمل بها النوم عن الصلاة المكتوبة متعمد، خصها من الأعمال، وكل يوم راقد. هذا رآه الرسول يعذب في القبر بماذا؟ يرضخ رأسه مكان الداء. يقول وانطلقت حصلت واحد سبحان الله والكرام جالس، ورجل معه واقف فوق رأسه مع كلوب، والكلوب يشرشر به شدقيه إلى قفاه، وبعدين يرجع إلى أنفه وإلى قفاه، ويرجع إلى عينه وإلى قفاه، وإذا انتهى من الشق الأيمن انتقل للشق الأيسر. فالرسول سأل عن من هذا؟ قالوا هذا الرجل يكذب الكذبة تبلغ الآفاق.
على الجوالات. ترى الأيام زمان كان المجتمعات منغلقة، في الخبر كله في القبيلة بس، نادر ما يطلع. لكن الآن مع الجوالات هذه يبلغ الآفاق، وهو في أقصى الأرض، والجوالات هذه مع الرجال والنساء والصغار والكبار ينتقل في كل، تجده في كل جوال الخبر هذا. وجاء الاسم التكي يعطيك من هذا السواليف الكذاب، يكذب الكذبة تبلغ الآفاق. وعاد إذا الكذبة هذه في الدين فتوى يحل الحرام ولا يحل الحلال، ولا ينشر ضلالات ولا ينشر بدع، فالويل له. هذا يعذب بالكلوب، هذا الكذاب. والله بعضهم يا اخوان يجيب لك كذبة سواليف ويكذب عينك علشان يجيب له مشاهدين، وتنتقل كذبته هذه وتروح في كل مكان. هذا يعذب في القبر بالكلوب هذا. المشهد الثالث قال مررت على تنانير، حتى قال انه وصفها كذا، قال اسفلها واسع واعلاها ضيق، وفيها اضواء واصوات عاليه جدا. قال وفيها رائحه منتهه، حتى وصفها رائحتها انها كالمراحيض. قال فاطلعت في التنور هذا فاذا فيه رجال ونساء عراه. طيب، ويقول يسلط عليهم لهب من تحتهم، يصيحون حتى يكادون يخرجون من فم التنور، حتى إذا كادوا يخرجون خبأ اللهب هذا، رجع. هذا لا يعذبون في القبر بهذا. طيب من ذولا؟ قال هؤلاء الزناه والزواني. ولهذا هذا بلاء عظيم. سبحان الله يا أخوان، والله إني شاهدت مقطع، رجل فيه إيمان، جتها امرأة كذا تقول ليش ما تطالع فيه، ليش ما تطالع فيه، عائلة يطالع فيها، حياء، هذا إيمان. هو سبحان الله يا أخوان، شوفوا قال الإيمان 70 شعبة، ومن شعبة قال إيش؟ والحياء شعبة من الإيمان. إذا شفت الواحد ما يستحي ما يستحي، اعرف ما بإيمان. الزنا هذا فيه 6 عقوبات في الدنيا. أولا ذهاب بهاء الوجه، واللي يتوغل في المخازي هذه يروح نور الإيمان من وجهه، بهاء. والثانية يسلط الله عليه الفقر. هذا زيد بن نفيل كان قبل بعثة الرسول متكي على الكعبة يقول يا معشر قريش إياكم والزنا فإنه يورث الفقر، يجيب لك الفقر. والثالثة قال المرض، تجيب للإنسان الأمراض. تجد الواحد ما شاء الله يا أخوان والله بعضهم منه زي البعير، ولما توغل في المخازي هذه يجي وقد هو نحيف كذا، وقد معه أمراض، وقد معه جلى وبلى. جاء من هذا اللي يتوغل في المصائب هذه يهد ربي، يجيب له المرض. إذن بهاء الوجه والفقر والمرض والعار، وهذه من عقوباتها فين؟ في الدنيا. ويشوه الله خلقهم، حتى لو يكون إنسان من أجمل الناس، ما لما يوصل 60 و70 كذا يذهب بهاء الوجه، وتشوف وجه ظلمة البلاء في هذا في وجهه. والإنسان اللي هو سبحان الله يا أخوان بعيد عن هذه البلايا يجعل الله في وجهه نور، حتى لو يوصل عمره 100 في وجهه بهاء نور الإيمان، ما يذهب الله بهاء الإيمان من وجهه. ويا ليت الأمر يقف عند هذا. بس في القيامة سخط الرب، سوء الحساب، ومضاعفة العذاب. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر
ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف ليش البلاء هذا. باع ناس ماتوا وهم على الجلا والبلاء ذا، ماتوا عليه، مات وهو يعصى البلاء هذا. فالرسول رأى عذابهم في القبر تنانير من نار، وعينك ما تشوف إلا النور. الله يرحمنا يا أخوان، الله يقينا. بعد ذلك يا أخوان العجيب في حديث الإسراء أنا نسيته قبل ما أدخل في المشهد الرابع. قال إني مررت على أقوام يأكلون لحما نيئا منتنا، وعندهم لحم ناضج طيب. قال تركوا اللحم الطيب الناضج وكلوا من اللحم المنتن الني. في رواية ثانية قال إني مررت على كدرين، الكدر الأول فيه لحم ني والكدر الثاني فيه لحم منتن وني. قال وش ذا؟ قال هؤلاء الرجل يترك زوجته ويروح للحرام، هذا مثله. والمرأة تترك زوجها وتبات عند الرجل في الحرام. هذولا شاف رؤياهم انهم ياكلون اللحم هذا الني الخبيث. وسبحان الله يا اخوان، والله سيعاقب الله الانسان اذا مشى في الحرام، حتى اذا جاء الحلال ما ينشط. يجي في الحرام ابشر به، حلال يعاقبها الله، ترى عقوبه، ترى يجي عند الحلال ما ينشط، يجي الحرام نشيط. عقوبه من الله للانسان اللي يتوغل في البلاوي هذه. الحديث الرابع، المشهد الرابع من عذابهم، قال مررت على رجل يسبح في نهر دم، والرجل واقف على الشاطئ عنده حجارة يلقمه الحجارة. قلت من هذا؟ قال هذا آكل الربا، يعذب في القبر، يسبح في نهر دم ويلقم الحجارة. هذا يا اخوان يذكرني الرسول صلى الله عليه وسلم في حديث عليه الصلاة والسلام، حديث الإسراء، قال مررت على أقوام مشافرهم كبيرة، وبعدين يلقمون في أيديهم أفهار زي الفهر، حجر كبير، قالوا يلقمون. قال من هذولا؟ قال في يدخل مع فمه ويخرج من دبره. قال هذا ليأكلون أموال الأيتام. ما هو قال إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نار. وهذا آكل الربا يسبح في نهر الدم، هذا في عذاب القبر، يلقم الحجارة، فيرجع ويلقم الحجارة. هذا عذابه فين؟ في القبر. وإذا خرج من قبره، المرابي هذا يقول يخرجون من قبورهم بيوتهم كالحصون الكبيرة فيها الحيات والعقارب. أكلت الربا 10 سددها 15، 10 سددها 20. والله أنا شفت اليوم مقطع لرجل حصل إن واحد صدم بالسيارة، صدم بنته، وجابوا له، ما هو عندنا في البلد هنا، خارج البلاد، قالوا جابوا له 20,000 دية المرأة هذه. والله أنا مزقة كذا، قال أنا مسامح لله ولا أبغى شيء، وأنا عارف أن هذا إن أخذ القرض ب20 يسددها ب32، فما أبغى أجمع عليه دية وأجمع عليه يأكل ربا، وهو صدم البنت هذا ما هو متعمد، وأنا مسامح لوجه الله، مسامح لوجه الله. الشاهد يا أخوان، الربا هذا بلاء. تأخذ 20 وتسدد 30، تأخذ 10 وتسدد 15. والله تحت أي مسمى، ترى الربا هذا ما فيها أنصاف حلول، هذا فيه عذاب منص عليه في القبر. باقي 4 مشاهد وأختصرها عشان نختم الحديث. رأى رجل حول نار كذا، النار تشتعل وهو يطوف حولها، ومنظره كريه المنظر، منظره قبيح جدا. فهو لما شافه
النبي صلى الله عليه وسلم قال: من هذا؟ قال: هذا مالك خزن النار. اللي ملائكة اللي يعذبون في النار مناظرهم قبيحة جدا. سبحان الله يا أخوان، شوف الواحد إذا هو خبيث، إذا جاء ملك الموت تنزل منه ملائكة العذاب على مد البصر، سود الوجوه. الملائكة اللي يعذبونه سود الوجوه، معهم حنوط من النار وكفن من النار. وفوق هذا يدخل في القبر، يأتيه عمله الخبيث، عمله. قال: من أنت؟ والله إن وجهك ما يجيب الخير. وجاء يقول لك رائحتك شينة ومنظرك شين. قال: أنا عملك الخبيث. شوفوا كيف اللي يعذبونه في النار مناظرهم قبيحة، واللي يقبضون روحه برضه مناظرهم قبيحة، وعمله اللي ينزل كذا عمله خبيث. هذا من العذاب اللي يعذبون به. الله جعلهم غلاظ شداد، مناظرهم مفزعة بكل ما تعنيه الكلمة. والله إن في واحد جاب له صورة كذا يا جماعة، هذا القناع هذا يلبسه، والقناع هذا موحش فعلا، ومنه فاجأ واحد كذا هروب انفجع من المنظر، ما أتوقع أن الشكل كذا. لما يدخل عذاب القبر وتقابل المناظر هذه، أسأل الله أن يجيرنا من عذاب القبر. بعدها أيها الكرام يقول: دخلت ووصلت إلى مدينة. المدينة هذه لها باب، طرقت الباب، فتح للباب، استقبلني ناس نصف وجههم حسن والنصف الآخر قبيح. من هؤلاء؟ قال: هؤلاء اللي خلطوا عملا صالح وآخر سيء، استوت حسناتهم وسيئاتهم، أصبحوا نصفين، نصف حسن نصف قبيح. لكن الله قال في الآية: عسى الله أن يتوب عليهم. قال: فاعترضهم نهر كالمحض، يعني أبيض، فوقعوا في النار هذا، فأذهب الله عنهم ما كان منهم من السوء، ورجعوا على أحسن صورة. شفت كيف الإنسان إذا هو على عمل خير. ثم يقول: دخلت دار عامة المؤمنين، ورأيت دار الشهداء، ثم سميت ببصري فوق. قال: وإذا فيه قصر كالربابة البيضاء. قلت: وش هذا؟ قالوا: هذا قصرك. قال: دعوني أدخله. ما هو قال: سما بصري، لأنه في الجنة، هو رأى سما بصري إلى فوق، فرأيت قصر كالربابة البيضاء، اللي هي قال: وآت محمد الدرجة العالية والوسيلة والفضيلة، درجة العالية رآه. قالوا: هذا منزلك يا محمد عليه الصلاة والسلام. قال: دعوني أدخله. قال: إنك لم تستكمل عمرك، باقي عمرك ما قد انتهى، ولا زال حي، وإذا مت ستدخله بإذن الله. وهذه الجنة الله يجعلنا إياكم من أهل الجنة. ختاما يا جماعة، الرسول رأى موت الكفار ورأى موت المسلمين. رأى موت الكفار منتفخة بطونهم ومنتفخين ورائحتهم منتنة، ورأى موت المسلمين نائمين تحت ظلال الشجر. هذا المؤمنين نائمين تحت ظلال الشجر، موت المسلمين. وموت الكفار منتفخين وروائحهم منتنة. معروف حتى الآن يا جماعة، الكافر إذا مات في معركة ولا كذا ينتفخ مباشرة وينتن ويسود وجهه، ورآهم منتفخين ومنتنين، وهذا لا نيام تحت الشجر. الله يقينا عذابه يوم يبعث عباده. اللهم إنا نسألك في هذه الساعة المباركة، وأنت الكريم الذي لا أكرم منه، والعظيم الذي لا أعظم منه، ارحم ضعفنا. اللهم إنا نسألك لنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولوالدينا ولأزواج ذرياتنا وجميع المسلمين وإخواننا وخواتنا وأزواجهم وذرياتهم ووالدينا يا رب العالمين. نسألك لنا ولهم حسن الخاتمة. اللهم اجعل خير أعمارنا أواخرها، وخير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاك. ارزقنا الأمن في القبور والأمن يوم البعث والنشور. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ثبتنا على هذا الدين حتى الممات نحن وإياهم. اللهم ثبتنا على الحق حتى نلقاك غير خزايا ولا ندامة، ولا مغيرين ولا مبدلين ولا ضالين ولا مضلين ولا مفتونين ولا مقهورين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن ترحم ضعفنا،
وتتولى أمرنا وتجبر كسرنا وترحم ضعفنا وتتولى أمرنا في الدنيا وإياهم وفي الآخرة، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.